صباح الخير والرباح على الناس الملاح، كيف الاحوال ديالكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. مرحبا بكم دائما في قناتكم قناه شيوات وصفه حياه الروح. اليوم مرحبا. واليوم غادي نحضر لكم بعض الوصفات الخاصين بنزلات البرد والكحه بالسعال بالزكام، يعني جميع الامراض اللي كنتصابوا بها في فصل الشتاء. فغندوزو الوصفه الاولى اللي غادي نحتاجو فيها زيت الزيتون. غنحتاجو فيها بيضه. بالنسبه للناس اللي كيعيشوا في المغرب فكنصحكم باستعمال البيض البلدي. الا ما توفرش البيض البلدي ماشي مشكل، ممكن يستعملوا البيض الرومي. بالنسبه للناس اللي كيعيشوا خارج المغرب فيستعملوا البيض الموجود عندهم. غنحتاجوا كذلك السكنجبير اولا الزنجبيل هكا مطحون، وغنحتاجوا 3 الفصوص ديال الثوم وقبيصه ديال الملح. فندوزو للطريقه ديال تحضير الوصفه. ناخذ مقلاة ولا اي اناء ديال الطبخ، نوضعوا فيه كميه ديال زيت الزيتون، تقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون. نضيفوا الثوم، فصوص الثوم، نخليو الثوم والزيت حتى يدفاو مع بعضهم. نضيفوا قليل من الملح، غير يسخن لينا الخليط ديال الثوم والزيت. نضربوا البيضه ونوضعوها في المقلاة. نحاولوا ندخلوا الثوم هكا في البيض، ونضيفوا لهم كذلك الزنجبيل اولا سكينجبير، تقريبا واحد نص معلقه صغيره. ونخليو البيضه حتى طيب مزيان، عاد نزيدوها. ملي كيطيب لينا البيض كيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. فيعني هاد الوصفه كتاكلوها ومباشره الى النوم، يعني كتستعملوها بالليل. فهاد الوصفه راهي جد رائعه. فالثوم معروف، يعني الثوم معروف بالنسبه للزكام والحساسيه وكل شيء، لانه كيعمل كمضاد حيوي قاتل للفيروس ديال الزكام. بالنسبه للسكنجبير فمعروف السكنجبير انه كيسخن الذات. وهاد الوصفه رائعه للزكام، وحتى الناس اللي عندهم السعال والكحه. يعني ملي كتكون يلاه باديه كتكون هذاك الكحه خاويه من الداخل، يعني ملي كتكحبوا كيكون الصدر خاوي من الداخل، ف كتحسوا ببعض الالام في الصدر وفي الحلق. ملي كتستعملوا هذه الوصفه تاكلوها بالليل وتدخلوا يعني ملي يدخلوا بنتشو تنعسوا فتغطوا بغطاء جيد. ضروري ما تغطوا بغطاء جيد وتغطوا الجسم بالكامل، يعني الراس والرجلين وكل شيء خصو يتغطى باش تعرقوا. لان الا تعرقتوا ففي الصباح يعني داك السيلان ديال الانف كيزيل، وكتزيل داك يعني داك الزكام كيزيل، وهذاك الكحه اللي كتكون خاويه من يعني في جهه الصدر كتعمر، ما كتبقاش خاويه، بالتالي ما كتبقاوش تحسوا بداك الالام. الا ما تعرقتوش، يعني الا ما تغطيتوش مزيان بالليل وغطيتو الراس والرجلين فما غاديش تعرقوا، والا ما تعرقتوش فالوصفه راه ما غتعطيكم حتى شي نتيجه. فضروري ضروري في هذه الوصفه انكم تغطوا مزيان بالليل وتعرقوا، والغد في الصباح يعني ملي تقوموا اصلا غتكون تعرقتوا مزيان، غتنوضوا تاخذوا واحد الدوش باش تزيلوا داك العرق ديال المرض. هذه هي الوصفه الاولى. ندوزوا للوصفه الثانيه. بالنسبه للوصفه الثانيه فغنحتاجوا فيها قطع من الليمون او الحامض، غنحتاجوا فيها قطعه من الزنجبيل طازج اولا سكنجبير طري، وغنحتاجوا وريقات ديال النعناع، والماء غليان يعني الماء طيب. فغناخذوا شي كاس نوضعوا فيه هكا القطع ديال الليمون، وغادي نقطعوا هاد السكنجبير. نجيب موس نقطعوه كقطع صغيره، ممكن تبشروه بشره ديال المطيشه، ممكن تبشروه هكا. نوضعوا عليهم قطع صغيره، وغنوضعوا كذلك
ورق ديال النعناع ونوضعوا الماء غليان. ونخليو هاد الوصفه على الاقل واحد نص ساعه حتى يطلق يعني السكينجبير مع الحامض مع الورق النعناع، ونشربوها كذلك مباشره الى النوم. وكذلك خصنا نتغطاو بغطاء جيد. بالنسبه لهاد الوصفه فانا كنت وضعت لكم قبل واحد الوصفه اللي هي خاصه ب الناس اللي باغيين يفقدوا الوزن ديالهم، كذلك كانت فيها سكينجبير والليمون مع الماء. فديك الوصفه كذلك يعني هي واخا كتنزل الوزن، ولكن حتى هي راه من الوصفات الرائعه اللي كتخليك ما تمرضش في فصل الشتاء اولا ما تصابش بالمرض ديال الزكام. فهاد الوصفه انا كنصحكم ماشي تستعملوها غير فقط ملي تكونوا مرض، لا استعملوها دائما، يعني مرات شربوها كويس في هاد هاد الوصفه باش تحافظوا على الجسم ديالكم في فصل الشتاء ما يتصابش بمرض الزكام. يعني هاد الوصفه راه حتى هي من الوصفات الجميله، نتمنى تجربوها. وندوزو للوصفه الثالثه. بالنسبه للوصفه الثالثه فغنحتاجو فيها جوج ديال المكونات. هاد الوصفه كتعجبني بزاف. هاد الوصفه يعني كتنفعك، يعني معروف ان الاغلبيه ديال المرض ديال الزكام ما كيجيك حتى الليل. فغنحتاجو في هاد الوصفه كما ذكرت لكم يعني في الاغلبيه ديال المرض ديال الزكام يعني ما كتحس به حتى الليل. وهاد الوصفه هي وصفه جد سريعه وكتنفعك، يعني كتعاونك في هكا الا تصابيتي بالمرض في هذا الوقت، لان الحليب ضروري ما كيكون متوفر عندنا في المنزل. وكذلك عندنا هنا الكركم اولا الخرقوم البلدي او الخرقوم عرق كما تنقولوا حنا. فهاد الوصفه شنو تنديروا؟ تناخذوا كاس ديال الحليب كنفيضوه اولا نغليوه وناخذوه هو سخن ونوضعوا فيه هكا تقريبا نص معلقه ديال الخرقوم، نوضعوه هكا في الحليب نخلطو مزيان. الا كان توفر عندنا الزيت عفوا العسل الحر فناخذ واحد ملعقه باش نحليوه بالعسل الحر ماشي بالسكر. الا ما متوفرش عندنا العسل الحر فممكن يعني تستغناو عليه. تاخذوا نص معلقه وتوضعوها في كاس ديال الحليب غليان وتشربوها ومباشره كذلك الى النوم، وتغطوا بغطاء جيد اثناء النوم باش تعرقوا. هذه هي الوصفه الثالثه. وهذه الوصفه راه هي جد رائعه. الى هنا الا كان النيف يعني الانف ديالكم كيسيل بزاف، فهنا ملي كتستعملوا هذه الوصفه راه في الصباح كتلقاو النيف نجف يعني الانف ديالكم عفوا نشف من السيلان. هذه الوصفه راه هي جد من الوصفات جد الرائعه. يعني الخرقوم او هذا الخرقوم البلدي او الكركم راه معروف الفوائد ديالو الكثيره. فهادو هما الوصفات الطبيعيه الخاصه بنزلات البرد والكحه والسعال الزكام. دابا غندوز نوريكم واحد اللعيبه اللي غادي نوريها لكم اللي كنستعملها. هذه بالنسبه للناس اللي الانف ديالهم دائما مغلوق، يعني دائما مغلوق ومسدود ما كيتنفسوش مزيان. فمعروف يعني احسن وصفه طبيعيه كتستعمل الانف هو مغلوق، سواء كان طبيعيه او لا، سواء مشيتوا عند الطبيب تا هو كيخرج لكم نفس الوصفه وهو ماء البحر. فبالنسبه للطبيب تيخرج لكم يعني الماء البحر يعني كتاخذوه من الصيدليات على شكل بودر، يعني اكياس فيها واحد البودر اللي كتخلط مع الماء وكتعطيكم ماء ديال البحر. هذه في حاله ما الناس الا كانوا كيسكنوا في مدن ما فيهاش البحر. بالنسبه لي انا كنسكن حدا البحر والبحر قرب من المنزل، فتنوض في الصباح الباكر تناخذ داك الماء ديال البحر يعني ديال الصباح الباكر اللي تكون الماء مازال نقي، تناخذو تنوضعو في هذه اللي غادي نوريكم دابا. نزيل هذه اللي كتشريتها من الصيدليه، هي الثمن ديالها ماشي رخيص ولكن رائعه. فهذه راه عندي يعني تقريبا مده 8 سنوات. كنوضعوا فيها الماء ديال البحر اولا كما ذكرت لكم يعني الناس اللي ما عندهمش يعني كيسكنوا في المدن اللي ما فيهاش البحر فكيتباعوا في الصيدليات اكياس
فيها بودره خاصه بالبحر اللي كتوضع مع كميه من الماء وكتعطيك الماء ديال البحر. وكيتباعوا بعد يعني كاين العبوات كذلك في الصيدليات يعني كيخرجوا من الطبيب للاطفال الصغار اللي عندهم الانف ديالهم مغلوق، كيخرجهم باش يعني باش كتغسلوا بهم الانف ديالهم باش كيتفتح الانف. فالناس اللي كيسكنوا في المدن اللي فيها البحر ياخذوا الماء ديال البحر في الصباح الباكر، ماشي حتى يعني تضرب فيه الشمس، في الصباح الباكر ياخذوا داك الماء. الا قدرتوا تشريوه هادي فهي مزيانه، ما قدرتوش تشريوها فقط غسلوا الانف ديالكم. عمليه استنشاق الانف ديالكم هكا، تطلعوا الماء هكا باليد ديالكم وطلعوه الانف ديالكم، طلعوه باش تغسل الانف من الداخل. قدرتوا تشريوه هادي، فانا كتوضعوا فيها الماء، كتكون على هذا الشكل، كتعملوا لها بحال هذا الشكل بحال هكا وتوضعوا فيها الماء. بلاتي نوضع فيها الماء باش نوريكم الطريقه ديالها. يعني هذه راه هي جد رائعه كما كتشوفوا معايا. يعني ملي كتوضعوا فيها الماء كيخرج الماء من هنايا. هنا اشنو كديروا؟ كتحطوا هذا الراس على جهه واحده من الانف والجهه الاخرى كتسدوها يعني بالاصبع ديالكم كتهبطوها بحال هكا. فبالتالي كيطلع هذا الماء كيخرج وكيدخل الانف كيخرج من الجهه الاخرى ديال الانف باش كيغسل الانف من الداخل. فهاد يعني هذه راه هي جد رائعه، فانا كنستعملها يعني سنين وهي عندي. الثمن ديالها ماشي رخيص، ولكن يعني كتبقى مده طويله. هذه اختياريه الا بغيتوها. الا ما متوفرش عندكم ولا ما قدرتوش تشريوها، فكما ذكرت لكم فما عليكم الا تاخذوا غير هكا الماء ديال البحر اولا تاخذوا داك يعني الاكياس اللي كتباع في الصيدليات وتاخذوا ديروا هكا باليد ديالكم عمليه استنشاق. طلعوا الماء هكا على الانف ديالكم للداخل وتخرجوه باش يغسل لكم الانف من الداخل. وهنا غادي يتسرح الانف. وهاد يعني هاد العمليه راه ما تديروش غير ملي تكونوا مرض، ولكن بشكل دائم باش دائما يبقى الانف ديالكم يبقى دائما مسرح وما تبقاوش تعانيوا من هذا المرض. وهادو هما الوصفات ديال اليوم. نتمنى يفيدوكم يعني في فصل الشتاء، ونتمنى يعجبوكم. وبغيت نتكلم لكم على واحد الموضوع اللي كنت غنتكلم عليه في الفيديو السابق ونسيت. فبغيت نقول لهذوك الاخوات نقول لهم الله يهديكم الله يهديكم. كان نزلت فيديو قبل اللي كانت فيه البنيه ديال الاخت ديالي كانت كتكلم في الجانب ديالي كتعيط ماما. وهاد ماما هي كتقولها للعائله يعني كامله كتعيط ليها بهذا الاسم. البنيه مازال باقا صغيره ما كتعرفش تهضر، هذه الكلمه اللي كتقولها. فانا استغربت كنلقى مجموعه ديال الاخوات اللي كيصيفطوا ليا التعليقات وكاين اللي فيه السب والشتم. ما عرفتش علاش، لان اصلا الموضوع بعيد على الوصفه اللي انا اللي كنت نزلتها. كيقولوا لي البنت بنتك وانتيا كتقولي لنا ماشي بنتك. يعني ما عرفتش الموضوع اصلا بعيد كل البعد على الوصفه ولا على الموضوع ديال الفيديو. ما عرفتش كاين شي حد بنته غادي يقول على ماشي بنته. هذه ما يعني شي حاجه انا ما فهمتهاش. وكيبقاو يعايروا ما عرفتش علاش كيعايروا، يعني رغم الموضوع بعيد على يعني على الوصفه اللي انا نزلت. والتعليقات يعني راه هي مديوره يعني باش الواحد يسول على الوصفه الا ما فهم شي حاجه ولا شي حاجه جربها وبغى يقول النتيجه ديالها، ماشي على قبل السب والشتم والسب على شي حاجه اللي هي بعيده على الموضوع. فاللي غنقول لكم الله يهديكم الله يهديكم. فللاشاره انا ما زلت عزباء لم اتزوج بعد وما عندي لا وليدات لا والو. الله يسهل عليا وعلى جميع البنيات. وهاد البنات اللي كيبقاو يعايروا فالله يهديكم. هادشي اللي غنقول لكم الله يهديكم. نتمنى يعجبكم الوصفات ديال اليوم. اللي عجبته وصفه اليوم يدير ليا لايك الفيديو. نتمنى تشاركوا معايا في القناه ديالي باش يوصلكم دائما جديد ديال القناه. بالنسبه بعض الاخوات اللي طلبوني قالوا لي راه ما كيوصلناش الجديد ديالك. فالمشكل كاين في ملي كتدخلوا القناه، يعني ملي كديروا الاشتراك، يعني قدام الاشتراك يعني قرب الاشتراك كاين واحد الزر اللي هو على شكل ناقوس كيكون بالابيض. فداك ممكن تضغطوا عليه باش يولي اللون ديالو رمادي. هنا ملي كتضغطوا عليه فكيولي يوصلكم جميع الوصفات اللي انا كننزل. يعني اول ما كننزل كيجيكم واحد الاشعار على انني نزلت وصفه. فهذا هو المشكل، انا داك الزر نتوما ما ضاغطينش عليه. فاللي بغى يوصلوا الجديد ديال الوصفات يضغط يعني على الاشتراك وكذلك على الزر اللي قرب الاشتراك. وكنشكركم دائما على المتابعه ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.